مرحبا بكم مع حكيمة العاصمة. كيما راكم تشوفوني حندير مغرفه تاع la maïzena وانا نستعملوا زوج مغارف. شوفوا ال plat تاعي صغير ماشي كبير، وانا عندي هاد الكاطو انا حنبداو نشمخوه بال Candia ونبداو نخدموا التحلية تاع نهار. شوفوا بسم الله، قلت لكم نبداو نشمخوه في الكاطو تاعنا ونستفوه كامل في هاد ال plat. انا قلت لكم هاد ال plat ماشي كبير بزاف، يعني ديما نقول لكم على حساب العائلة تاعكم. ونكملوه كاع نشمخوه في الكاطو تاعنا. بسم الله، انا هنا درت زوج طبقات كيما راكم تشوفوا. قلت لكم ال moule تاعي صغير، ونكملو كاع نستفو داك ال gâteau même على الاطراف. بديت ندير الكراميل تاعي، درت 3 مغارف كبار تاع هديه الرابعة، ونخلو كلش على نار هادي. شوفوا la caramel كي بدات تحكم روحها، ما يلزمش نحرقوها، نعطوها لون فاتح. وانا هنا راني حندير هاد المغرفه تاع la margarine، غير قطرة صغيرة تاع الحليب. كما قلت لكم حنا رانا نزيدو غير قطرات شوية تاع الحليب. تشوفوا انا هنا مازلني نحرك حتى خلاص يعني تحكم روحها كراميل. انا هنا حكمت روحها وراني رايحة نحيها حتى يتقال. وهنا راني حندير لهم غير ممسوحة تاع la margarine. كيما راكم تشوفوا انا هنا راني رايحة نحيه من فوق النار. هنا راني حنغطيه بال film alimentaire، نقول لكم باش ما يديرناش هادوك les grumeaux. شوفوا بعد الكريمة ما خدات يعني وقت، شدت روحها بسم الله. انا حين نحو لها ال contact هذاك تاع le film alimentaire ونحبطوها. وانا هنا نقول لكم راني حنستعمل وحده كريمة تاع كراميل، هي اللي بسم الله اللي رانا حين نزيدو نديروها للذوق تاعنا، ونزيدو كاس تاع la chantilly، ونزيدو مغرفه تاع القهوة تاع la vanille. شوفوا مغرفه تاع la vanille ونطلع بال batteur. بسم الله، نطلعو بال batteur. شوفوا بعد ما طلعنا الكريمة رانا حين كاع نحبطوها بهذه الطريقة، يعني نفرشو كاع فوق le biscuit تاعنا. هنا عندي زوج حبات banane، انا حين نحطوهم فوق التحلية. شوفوا كيما راكم تشوفوا انا هنا راني حن banane تاعي ناخذ هكا نقطعوه بهذه الطريقة باش نديروه فوق التحلية. بسم الله، حنا نستفو مليح ال banane تاعنا، يعني نسيو نغطو كاع هذيك التحلية بالموز اللي راني درت. انا هنا درت الله يبارك زوج حبات، وتقدروا توصلوا حتى ثلاثة. شوفوا حنا هنا راح نبداو نديرو الكراميل فوق التحلية تاعنا. ونقول لكم هاد التحليات يتكلوا حتى يبردوا، يعني ياخذوا وقت، وبعد ما تشد روحها نوريها لكم في طبق التقديم. شوفوا التحلية تاعنا حنا رانا كلينا منها دقناها، ونقول لكم خفيفة بالبزاف. وهاد التحليات على بالك حنا درناهم بالمناسبة تاع رمضان الكريم، يعني هاد النوع من التحليات نقول لكم خفاف بالبزاف، يعني درناهم للسهره تاع رمضان. وان شاء الله انتو تاني ديروهم، ولا درتوها نقول لكم ديروها وتاكلوها بالصحة. شوفوا حنا درنا حاجة غير خفيفة، ونقول لكم يعني ذاقوا منها العائلة تاعنا وعجبتهم، وان شاء الله نقول لكم ديروها وتاكلوها بالصحة. وهنا ما بقى لي غير نقول لكم صحة سحوركم وفي امان الله.